شامنا قبطاني بريم پیاغ کانیز بچین ده پیاغ پوله درچین غفله زره غفلی پیاغ زره ده غفلی پیاغ پوسان یانس بچینا شام رکعاتی هیس پویش چوسی یانس بچینا ده عمو تداخل بنسان ینچاین سیمان لها رکعات نیس بیده بچه ده کن قبطاني پیاغ رکعات نیس پو رکعات نیس که بعد الله بنسان چوکچه كان دي پیاغ رکعات نیس که یانس بچینا کیفیت پوزوستادو این یانس بچینا سنلا ما پیاغ رکعات نیس بید قبطاني پیاغ بید زره دنده غفلی پیاغ بید زره غفلی پیاغ بید زره دو وقت بوين يعني شامنا قبطاني باركن أولي كنيات بچاته كنا نيات بس تكبيرة الإحرام تاصل الحمفو يرجع الحم بليابنا آية وظنوني إذ ذهب مواسما فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين سيدنا ركيان شجاع لكن ركيان الله سجديان شجاع دي سجدين إسكافاسي يعني فجنا yang astagfirullah kalau saya sedang baca de kan yang langsung nisri rakaat pika nisri rakaat pika na yang sebetulnya alhamdulillah yang ayat zercah وعنده مفاتيح الغيب لا يعلم إلا هو يعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة لا يعلم ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين زي نقول من زنجة قنوت يمسجد اللهم يسألك بمفاتيح الغيب التي لا يعلم إلا أنت أن تصلي على محمد وآله وافعل به كذا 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 يمسك كذا ما جب كذا يمسك على خصوصي حاجات يبنا حاجات فو خداي كنا طلب بچا تلچا تعالى نجد چندل جوبك اللهم أنت ولي النعمة والقادر على طلبتي تعلم حاجتي فأسألك بحق محمد ما قضيت حالي زرتها نماز غفلا وصم باجو غفلا